السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إخواني أخواتي عموم المهتمين ومتابعين لهذه القناة، مرحبا بكم. اليوم إن شاء الله مع مادة جديدة، مادة تاريخ الفكر السياسي. هذه مادة يقراوها الطلبة ديال السداسية الخامسة قانون عام. هذه مادة مهمة جدا في المسار التكويني ديال الطالب خريج كلية الحقوق. طبعا تاريخ الفكر السياسي كنت أتمنى وأرجو كنت تدرس هذه المادة في السنة الأولى من سنة الإجازة، لأنها مادة مؤسسة للمواد التي ستأتي فيما بعد. اليوم تنقراها في السنة الثالثة، آخر سنة في سنة الإجازة. يعني ولكن على كل حال ما لا يدرك كله لا يترك جله. أنا لما كنت طالبا مثلكم في مراكش 1992 قريت هذه المادة ولكن بسمية أخرى، تاريخ المؤسسات السياسية والوقائع الاجتماعية. هذا هو الاسم ديال اللي كان قريناه في السنة الأولى. وطبعا ديك السنوات راه كانت الإجازة في 4 سنوات. السنة الأولى قرينا في هذه المادة ديال تاريخ المؤسسات السياسية والوقائع الاجتماعية. تكلمنا على هادشي كامل من اليونان. إذا هذه المادة تيقراوها الطلبة ديال السنة الثالثة من سنة الإجازة، لأن مادة مهمة. ثم في القانون العام في العلوم السياسية والقانون العام والعلوم السياسية تحتاجوا هذه المادة، لأن التخصص ديالكم كله قائم على القانون العام والعلوم السياسية. تاريخ الفكر السياسي، علاش قلنا تاريخ الفكر السياسي؟ لأن نتكلموا على الجانب التطوري، الجانب التراكمي ديال الأفكار. حنا غادي نرصدوا في واحد المسار تراكمي تطوري للافكار السياسيه من النهار اللي بدات. طبعا اليوم تنتكلموا على المساواه، تنتكلموا على الحريه، تنتكلموا على الديمقراطيه، تنتكلموا على السلطه، تنتكلموا على العلاقه ما بين الدوله والمجتمع، تنتكلموا على المؤسسات السياسيه، تنتكلموا على القوانين، على الدستور. هذه كلها افكار سياسيه ماشي جات نزات من السماء، وانما هذا تاريخ. طبعا هذه الماده ماده مهمه جدا لخريج كليه الحقوق، لانه من خلال هذه الماده تنوقفوا على حقيقات واحد مجموعه ديال الادبيات والمصطلحات اللي نستعملوها اليوم في واقعنا المعاصر. كلكم تسمعوا انتخابات، نسمعوا الديمقراطيه، الحريه، المساواه، السلطه، المؤسسات السياسيه، علاقه الدوله بالمجتمع، النخب السياسيه. هذه كلها راه تمنحتها في واحد المسيره تطوريه من النهار اللي بدا الانسان تيفكر سياسيا. وهنا تنتكلموا بناء على الوثائق اللي هي موجوده، تنتكلموا على الحضاره اليونانيه الاغريقيه الى اليوم، مرار من الحضاره الرومانيه، الحضاره الاسلاميه، تنمشيو للعصر الوسط في اوروبا، تنتكلموا على العقد اصحاب العقد الاجتماعي، عصر الانوار، الثوره او الافكار الراسماليه، الثوره او الافكار الماركسيه والاشتراكيه الى اليوم. اذا هذا واحد المسار تراكمي تطوري لهذه الافكار السياسيه. انت كطالب وكطالبه في القانون ضروري خصك تعرف هذا التطور فين وصلت فين جات. اذا بغينا نفهموا اليوم الديمقراطيه ضروري نرجعوا للحضاره او الفكر اليوناني. ديمقراطيه ديمو الشعب، وقراطيه هو الحكم. اذا لابد بغينا نفهموا مثلا الحريه، لابد ما خصنا نرجعوا لكتابه افلاطون وكتابه ارسطو ونمشيو عند شيشرون حتى هو نشوف واش قال في هذا الموضوع هذا، بمعنى انه كاين واحد التراكم. ونمشيو عند الفارابي وعند ابن خلدون باش نعرفوا هذه المفاهيم كيفاش تمنحتها وكيفاش تم التطوير ديالها. داكشي الماده ديالنا هي تاريخ الفكر السياسي، بمعنى غنتكلموا على الجانب التطوري. غنبداو تاريخيا، تحقيق تاريخي، ما غنبداوش من الفوق وننزلوا لتحت، غنبداو من التحت، من اول من بدا في هذا الشيء هذا اللي هي الحضاره اليونانيه، هو المتفق عليه. والا راه عندنا حضارات قبل اليونان. نتكلموا على فرعون، احنا في القران الكريم راه عندنا اشارات بان فرعون كان حاكما، كان تيمارس السياسه. اذا عندنا المصدر ديال القران تيقول لنا فرعون هاش كان تيدير. ولكن في الشق المعرفي والبحث العلمي الباحثين في هذا المجال ديال العلوم السياسيه ما تيذكروش لنا فرعون، تيبداو من اليونان. تيقول لنا ودي هاش قال هيرودوت، هاش قال افلاطون، هاش قال ارسطو، ومشينا. اذا باش نوحدوا المعرفه راه حنا نبداو معاهم. اذا هذا تاريخ الفكر السياسي. شنو الفكر السياسي؟ بدا الفكر السياسي وهو كل ما يصدر عن عقل الانسان في المجال السياسي وفي الممارسه السياسيه. اذا هو فكر انسان تيفكر في واحد المجال ديال السياسه. شنو هي السياسه؟ السياسه هو تدبير واحد المجال، تدبير واحد الفضاء. بالنسبه لليونان تتكلموا على السياسه هو تدبير المدن، لان اليونان كانت تتكون واحد مجموعه المدن وكل مدينه كانت تحتاج الى سياسه، يعني سياسه تدبير الشأن العام في تلك المدينه. وفي اليونان راه كانت كل مدينه فيها واحد طبقيه، كانوا المواطنون، كانوا الاجانب، وكانوا العبيد. اذا ترتيب العلاقه ما بين هذه الاصناف بثلاثه وهذه الطبقات بثلاثه، شكون تيحكم، كيفاش يحكم، الاصول ديال الحكم، مصادر الحكم، هذه
هذه كلها قضايا اللي تكلموا فيها الفلاسفة والناس اللي يشتغلوا على الفكر السياسي ساعتها. هذا هو الموضوع ديالنا في هذه المادة ديال تاريخ الفكر السياسي. نقطة أخرى مهمة وهو أن الأفكار السياسية ما غاديش ناخذوها ونتكلموا عليها بشكل مجرد، وإنما لا بد أن ننسبها إلى البيئة اللي كانت فيها. باش نفهموا الديمقراطية لا بد من نرجعوا للحضارة اليونانية. بمعنى أفلاطون لما تكلم على الديمقراطية في صورتها المثالية الطوباوية، أرسطو لما تكلم على المثالية أو عفوا على الديمقراطية في شكلها الواقعي، ضروري نرجعوا للبيئة اللي عاش فيها أفلاطون واللي عاش فيها أرسطو، ونعرفوا شنو هي طبيعة هذه البيئة اللي دفعات لنا هذا الفيلسوف اللي هو أفلاطون أو أرسطو باش يقول لنا هذه الأفكار هذه. لو كان أفلاطون في زمان هذا ما قال في عصره وفي إيد البيئة، لأن الفكر هو نتاج لبيئة ثقافية اجتماعية سياسية اقتصادية وغيرها من هذه الأمور هذه. الفكر دائما هو لصيق بالبيئة اللي تخلق فيها. احنا باش نفهموا ونستوعبوا طبيعة هذه الأفكار السياسية والفكر السياسي عموما، ضروري ما خصنا نتكلموا على البيئة اللي عاش فيها صاحب هذه الأفكار السياسية. ملي غنتكلموا على هيرودوت ضروري ما غنجمدوا بأن هيرودوت ما كان سياسي بالمعنى الكلمة، وإنما كان مؤرخ. الصفة اللي كانت عنده الغالبة هو أنه كان مؤرخا، ولكن هو في زيارته لواحد مجموعة الدول مجموعة المناطق خدا من التجارب التاريخية واستنبط منها قواعد ونظريات وأفكار سياسية لتدبير الشأن العام في المدن فئاتنا في زمانه. لما نتكلموا على بريكليس مثلا نتكلموا أيضا على كيف طور الأفكار اللي كان جاب بها هيرودوت أيضا. وهو طبعا بريكليس يتكلم اللي عاش ما بين 490 و429 أو 30 قبل الميلاد، تتكلم على واحد مجموعة نظر من بينها مثلا المساواة أمام القانون. هذه فكرة المساواة أمام القانون بريكليس يقال بأنه هو الذي أشار إليها، بمعنى في واحد الوقيتة اللي كانوا فيه طبقية تراتبية، كانوا الأحرار اللي هم المواطنون والنبلاء والمواطنون، وكانوا الأجانب وكانوا العبيد. بريكليس يتكلم على المساواة أمام القانون. القانون اللي تيحكم المدينة وتيحكم هذه العلاقات اللي كانت ما بين هذه مكونات المدينة. يتكلم على المساواة بمعنى المساواة في ذلك الزمان هي كانت فكرة جريئة متقدمة في تلك البيئة اللي كانت فيها اليونان ساعتها. اليوم نتكلموا على المساواة عادي، قد تقول المساواة هذا حق دستوري حقوقي إلى آخره، لكن في ذلك الزمان باش تعرف المسار ديال فكرة المساواة، إلا بغيتي تفهم فكرة المساواة اليوم لابد ما تستحضر ما قاله بريكليس وما جاء في الفكر اليوناني الإغريقي وما جاء في الفكر الروماني فيما بعد، ونزيدوا عليها الحضارة الإسلامية، ونزيدوا عليها ما قاله ميكافيلي، ونزيدوا عليه العقد الاجتماعي، ونزيدوا فكرة العصر الأنوار، ونتكلموا على المدرسة أيضا الليبرالية الرأسمالية والمدرسة الاشتراكية الماركسية أيضا ما قالته في موضوع المساواة والحرية، وهكذا. بمعنى لا بد من نستحضر هذه المفاصل الكبرى في تاريخ الأفكار السياسية. لذلك المادة ديالنا احنا غنتكلموا على تاريخ الفكر السياسي ابتداء من الحضارة اليونانية، تحديدا مع هيرودوت اللي تكلم على الحكم واصناف الحكم وطبيعه الحكم وعطانا واحد مجموعه ديال الامور. نتكلموا على بريكليس، نتكلموا على افلاطون والتلميذ ديالو ارسطو. افلاطون تيتكلموا عليه انه كان مثاليا، كان طوباويا، وتلميذه ارسطو استفاد من الانتقادات اللي توجهت لافلاطون وطور بعض الافكار وجعلها واقعيه اكثر من افلاطون الاستاذ ديالو افلاطون. لذلك كانوا يقولون بان افلاطون كان ينظر الى السماء وارسطو كان ينظر إلى الأرض، إلى الواقع. طبعا هذا لأنه إذا أفلاطون عنده كتاب ديال المدينة الفاضلة، بمعنى كان يحلم بصورة مثالية للسياسة والسياسيين، كيف ما داكشي اللي شفتوه في العلاقات الدولية. تنتكلموا على المدرسة المثالية والمدرسة الواقعية. المدرسة المثالية تتحدث ما الذي ينبغي أن تكون عليه العلاقات الدولية، والواقعية مع مورغانطاو في العلاقة الدولية تتكلم ما هو واقع العلاقة الدولية. نفس الشيء بالنسبة لأفلاطون مع أرسطو. أفلاطون يتحدث ما هي الصورة المثلى لتكون عليها السياسة، وأرسطو قالوا لا، ما نتكلموش على ما ينبغي أن يكون، نتحدث عن ما هو كائن وواقع. وبدأ يتحدث عن الممارسة الواقعية، المعيشة والسلوك السياسي للفاعلين السياسيين في زمنه. هذه أفكار سياسية بدأت من عهد اليونان، مشينا حتى لعند روما.
ظهرت مؤسسات سياسيه. تنتكلموا على بوليبوس مثلا اللي عاش ما بين 210 حتى 120 قبل الميلاد. غنتكلموا على شيشرون ايضا والافكار اللي جاب في تطوير الافكار السياسيه في زمانه. وندوزوا التاثير ايضا، لابد من نستحضروا التاثير ديال الاديان. تنتكلموا على المسيحيه والتاثير اللي دارته في خصوصا في اوروبا، وعندنا تعدد الكنائس، عندنا واحد المجموعه ديال الاناجيل وكل دوله وكل كنيسه عندها انجيل، متى ولوقا ومرقس ويوحنا، والتفاسير اللي كانت بيناتهم والخلافات اللي كانت بيناتهم والصراعات والحروب اللي كانت ما بين هذه الاقطاب الكنسيه، الى انها وصلت الى حرب ويستفاليا كما تعرفوا كاملين او صلح ويستفاليا، نتيجه حرب دامت بين الكنائس الدول الكنسيه ل 30 عام ديال الحرب، وتوجت بصلح ويستفاليا في 1648. هذا سيعكس فقط غير كيف عاشت اوروبا. وطبعا تنتكلموا على الكنيسه وحضورها في السياسه، بمعنى انه تنستحضروا واحد مجموعه النظريات في ممارسه السلطه. لان بدينا نتكلموا على الحاكم هو الاله، تأليه الحاكم، دزنا لا الحاكم ماشي اله وانما مفوض من عند الاله، تفويض مباشر. شويه دزنا التفويض غير مباشر، سيدي ما هو اله ما هو مفوض مباشر، غير هو تفويض غير مباشر. وندوزوا ايضا الحضاره الاسلاميه اللي ايضا العقل المسلم ايضا انتج وبلور مجموعه من الافكار اللي اليوم ما زالت نستعملوها في الثقافه السياسيه المعاصره. غنتكلموا على الفارابي اللي بشكل كبير اللي عنده كتاب ديال المدينه الفاضله، وغنتكلموا على ابن باجه رحمه الله، وغنتكلموا على ابن خلدون والفكر اللي جاب، واخا هو تكلم على السياسه بمنظور اجتماعي عمراني، علم العمران عند ابن خلدون. وغندوزوا العقد الاجتماعي، نظريه العقد الاجتماعي في اوروبا تحديدا مع توماس هوبز مع جون لوك ومع جون جاك روسو. ومن بعد غندوزوا عند كانت والناس اللي جاوا من وراه اللي يتكلموا على افكار سياسيه قويه في عصر ما سمي بعصر الانوار. وجات الثوره الفرنسيه وركزت واحد مجموعه المبادئ، المساواه والحريه والاخاء، وتم بدا تاريخ الفكر السياسي يتطور بشكل كبير جدا في ظل سيادة أفكار ليبرالية رأسمالية. ولكن ملي جاء كارل ماركس أعطى أفكار أخرى في اتجاه آخر، ونقض واحد المجموعة ديال المسلمات، وجاب توجه جديد آخر اللي غير الممارسة والفكر السياسي عموما في واحد المجموعة ديال الدول، وحتى وصلنا اليوم. إذن هذا التطور راه مهم بالنسبة للطلبة اللي تيقراو هذا المادة، خصهم يدركوه ويفهموه ويستوعبوه السياقات ديالو اللي كانت، باش يعرف الفكر البشري والإنساني كيف تطور من واحد المرحلة وأصبح اليوم في مرحلة أخرى. بمعنى هذا الشيء اللي تنعيشوه اليوم إنما هو إرث اكتسبناه من خلال هذه الرحلة التطورية التراكمية للفكر السياسي. إذن الغاية من دراسة تاريخ الفكر السياسي هو الوقوف عند أبرز الأفكار السياسية اللي تنتكلموا عليها اليوم في واقعنا اليوم، لأن احنا ما تهمناش الماضي كثر ما تهمنا الواقع اللي تنعيشوا فيه. ولكن باش نفهموا الواقع ديالنا ونفهموا التطور اللي حصل على مستوى الممارسة السياسية والأفكار السياسية، ضروري نرجعوا للتاريخ باش نستفدوا من التاريخ ومن التجارب ديال التاريخ ونعرفوا كيفاش تطورت هذه المفاهيم. نتكلموا اليوم على الحرية، هذا مفهوم أصيل. السلطة، نتكلموا على ممارسة هذه السلطة، أصولها، مصادرها. تنتكلموا اليوم على الديمقراطية، تنتكلموا اليوم على المواطنة، تنتكلموا اليوم على حقوق الإنسان، تنتكلموا على الانتخابات. هذه كل مجالس المؤسسات السياسية، هذه كلها أفكار تطورت في واحد السياق زمني معين، في سياقات مختلفة، في بيئات ثقافية اجتماعية ربما متباينة. إذن هذا غادي يعاوننا باش نأسسوا لواحد المجموعة ديال الأفكار السياسية ونعرفوا التاريخ ديالها. ولا عرفنا التاريخ ديالها طبعا تنفهموا السياق ديالها وتنفهموا المعنى ديالها، وبالتالي ما بقاش اليوم مسموح لواحد مجموعة المجتمعات أنهم يتراجعوا على هذه المكتسبات اللي تحققت في الفكر السياسي. ما يمكنش اليوم نقبلوا شي دولة غتراجع على ما يسمى بالديمقراطية أو على الانتخابات، أو تراجع على مفهوم السلطة المواطنة اليوم تنعرفوا، أو مفهوم المواطنة وشيء من هذا القبيل، لأن البشرية بذلت مجهود كبير زمنيا وتاريخيا حتى وصلنا لهذا الشيء. والعلم بطبعه أنه يتراكم، يعني جيلا بعد جيل وفكرا بعد فكر وحقبة تاريخية بعد حقبة تاريخية. إذن هذا هو أبرز ما يمكن نقول لكم في هذه المادة، الحصة التقديمية لمادة تاريخ الفكر السياسي، على أساس أنه في الحلقة القادمة إن شاء الله يزاد الله في الأجل غنتكلموا على أولى الحلقات
التي تبلور فيها الفكر السياسي، وتحديدا العهد اليوناني الإغريق، لأن هذيك هي الفترة اللي عندنا كوثائق تنقول بأن الفكر السياسي بدأت نواته في هذه المرحلة ديال الفكر أو العصر اليوناني. شكرا لكم إخواني الكرام أولا على دعمكم واشتراككم في هذه القناة، وطبعا كانت من الملاحظات فمرحبا بها، وأنا فقط معكم أشرح لكم هذه المواد حتى إن شاء الله ستتوفقوا في دراستكم، وما تنسونش من الدعاء ديالكم. شكرا جزيلا لكم، تحياتي لكم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.